يابا دولمة عراقية تخبل، تابعونا. أول شي راح نبلش بالشجر، راح نقصه قطع متساوية. نلزم الباذنجان همين نسوق عليه ونقصه قطع متساوية. نجيب حفرة رقم 1 ندخلها بالباذنجاناية، نطلعها نشيل اللب. بعدين نجيب حفرة رقم 2 ندخلها بالباذنجاناية بالحفرة، ونبدي نفر إلى أن يصير عندنا باذنجاناية فارغة. بما أنه هاي شغلة تعبانة، خليهم بصحن وديهم على الحجية هي تسويهم. هسه نجيب شوية طماطة، شوية فلفل بارد، نسوي فتحة بالفلفل صغيرة، نفتحها شوية شوية وعلى كيف حتى ما ينفصل عندنا الغطا مالتها. إذا انفصل هاي الله يخلصنا من أمي. بعدين بطلع من عندها اللب شوية شوية. طماطاية همين أقص الغطا مالتها إلى النهاية بس ما أفصله. بعدين أجيب خاشوقة، أدخل الخاشوقة بداخلها، أطلع كل اللب ما أريده، خلي بس الطماطاية. همين أشيلهم ووديهم للحجية هي تنجاز بيهم. شوية بصل أبيض نجيبه نقص من عند الأسفل. بعدين الراس هذا مالته اللي بيه جذور لازم نحفره بشكل دائرة اللي جوا حتى شنو اللب مالتها ينشال ونقدر نفتحها بكل سهولة. نقشرها كلش زين، نسوي بيها شرحة من الوسط بالضبط، يكون ما نوصل لنهاية الوسط. أوكي، بعدين تنفصل عندنا البصلاية. بعدين نبدي من جوا نطلع شريحة شريحة من البصل، وهذا الغشاء تشوفوه لازم تشيلوه تذبوه. تمام، شغلة همينة تعبانة، شيلوها ودوها للحجية هي تنجاز. نقلب التختة نخليها على وجه اللحم، نجيب اللحم نخليه على التختة، نحد السكينة مالتنا كلش زين. أهم شي نمسحها بالكلينكس حتى كل برات الحديد هاي تروح. وهسه راح نبدي نسوي شرايح خفيفة من اللحم، كبيرة خفيفة. ناخذ واحدة من الشرايح ونقصقصها قطع طويلة رفيعة، بس حاولوا تسووها بنفس الحجم. تشوفون شو صارت. ألزم الشرايح كلها مسوية، وهسه راح أبدي أثرمهم كلش ناعم. هذه أسرع طريقة نثرم بيها اللحم. نجيب صحن ونخلي عليه تل اللحم. راح أجيب شوية شحم، هذا الشحم مال خروف ماخوذ من منطقة هاي المنطقة هنا تشوفون وينها، هذه رهيبة بالدولمة. راح نقطعه قطع على التعيين، بس أهم شي تكون شوية ناعمة ومو كلش خشنة. وأكيد نسبة الدهن إلى اللحم بكيفكم، تحبوها دهينة كثر دهن، تحبوها مو دهينة قلل دهن، أو بدون دهن هم يصير. نشيله ونخليه على ماعون نسوي بيه تل من الدهن. هنا عندنا كل بقايا الخضروات اللي حفرناها. هسه ايش راح أسوي؟ ألزمها كلياتها وكلياتها نثرمها كلش ناعم. يا أبويا يا الدولمة ايش قد بيها شغل. نجيب طاوة كبيرة نخليها على النار، نخلي بيها كمية زينة من الزيت، نزل بيها بقايا كل الخضروات اللي ثرمناها كلش ناعم. بالسباتولا راح أدوس الخضروات كلش زين وأوسعهم على كل الطاوة حتى ترجع عندي لجعة زينة. أخلي فوقاهم رشة زينة ملح. الملح ايش راح يسوي؟ راح أخلي العصارة والمي يطلع كلياته برا، وتصير عندنا خضروات شوية ذبلانة وتخبل. فلفل أسود. بعد ما تحمرت عندنا الخضروات أسوي فتحة بالنص، أخلي بيها كمية زينة من الزيت، وأخلي فوقاها خاشوقة كاملة، قوطية كاملة معجون من هاي الصغيرة. بعدين أبدأ أقلب بيها، طبعا اللاصت كل شيء ما تشوفون من البخار، إلى أن ينحمس عندي المعجون ويطلع عندي بريحة تخبل. نجيب ماكينة الثرم أم الهندر، نخلي بيها سكينة، نخلي بيها نص طن ثوم، سد الغطا ونضربها هندر إلى أن الثوم يصير عندنا كلش ناعم. راس لهانة أقص الأسفل مالته، وراح أشيل من عنده الأوراق البرة الذبلانة هاي ما نريدها نذبها. بعدين بالسكينة أحفر حفرة من الداخل وأطلع من عندها اللب. أشيل راس اللهانة أخليه بمي حار بدون ملح حتى ما تنهرس اللهانة. أغطيه وأخليها تغلي 3 دقائق. هسه راح نجيب ملقط ونبدي نشيل ورقة ورقة بكل سهولة. تشوفون شلون أسهل طريقة نفكك بيها اللهانة ونسوي بيها دولمة. وإذا وصلتوا مرحلة بيها الورقة ما تنشال، رجعوها غطوها نص دقيقة، فتحوا الغطا راح تنشال عندكم الأوراق بكل سهولة. نجيب كاسة جبارة خلي بيها اللحم، خلي فوقها الشحم، وأكيد فوقها نص طن ثوم. فوقها نخلي خلطة الخضروات ويا المعجون. هالمرة راح نخلي ربع طن ملح ونص طن فلفل أسود. دولمة تحب الفلفل الأسود، وإذا تحبوها بيها شوية حرارة مثلي راح أخلي شوية شطة أو سيراتشة. وبالخلطة نقدر نخلي شوية ليمون دزي حتى الدولماياية من جوا تطلع حامضة مو بس من برا. وهسه راح نخلي فوقاها تمن قد اللحم، نخلي تمن بدون ما نغسله حتى شنو الدولمة تلزم نفسها وما تتفلش، لأن النشا الموجود بالتمن راح يلزمها كلش زين. نجيب سلق نقصه، راح نحاول نشيل من عند اللب الأبيض هذا بالنص ونسويهم على قطع مربعات نقدر نلف بيهم تمن. واللهانة همين راح نقطعها
3 قطع نلفها أحسن ما تكون واحدة عندنا كبيرة. هاليوم راح نطبخ الدولمة مالتنا بجدر طبخة تمن من باناسونيك. دزونا إياه شركة الحافظ الوكيل الحصري للأجهزة المنزلية من باناسونيك بالعراق. جدر طبخ تمن راح نسوي بيه دولمة جديدة شوية هاي. خلينا نفتح الصندوق ونشوف شكو بيه. أول شي عندنا كتالوج، بعدين راح يجي عندنا الغطا مال الجدر، كوب قياس وخاشوقة همينة، والجدر الكهربائي نفسه هذا يسع 17 كوب تمن، اكو اكبر واكو اصغر. وبداخل جدر الستيل اكو عندنا مصفي، هذا راح نستعمله نخليه فوق وجه الدولمة، وهذا جدر يقعد بداخل الجدر الكهربائي وبس. راح ادهن الجدر بالسمنة من جوا كل زين بالبداية، واول ساف لازم يكون البصل حتى يلشع عندنا. راح اخلي بصلاية شوية بيها تمن شوية لحم، بس لا تترسوها كلش هواية، بعدين التمن يبدي عندنا ينفش ويطلع خارج الخضراوات. ترسوها ثلثها. هسه أنا وأمي راح نبدي نصفى الجدر مال الدولمة، شوية بصل شوية باذنجان شوية قرع وساف كامل لهانة وكم فلفلاية ألوان. راح نقص النهاية مالتها وهمنا نخليها بالجدر هاي حتى المي مال الدولمة يدخل داخلها ويطلع من جهة اللخ. وراح نخلي همنا طماطاية بالوسط، وأخير ساف أكيد لازم يكون سلق، راح نترسها سلق. جدر الدولمة صار جاهز للطبخ. هاليوم دولمتنا راح نسويها بالسماق. نخلي مي بارد بالجدر ونبدأ نخلي فوقاه 3 أكواب سماق ونخليه إلى أن يفور، ونشيله ونخليه على صفحة. نجيب جدر باناسونيك نخليه على الكهرب، نخلي بداخله الجدر اللي خلينا بيه الدولمة ونخلي فوقاه المصفي وما نغطيه. ندوس الدقمة هاي لي جوا يشتغل عندنا الضوء الأحمر، وراح نبقيه هالطريقة هاي إلى أن هو من حالة جدر راح يطفي. ورا كم دقيقة راح نسمع صوت اللحم، ورا كم دقيقة راح نسمع صوت البصل دا ينقلي أسفل الجدر. راح نخليه على هاي الحالة إلى أن الجدر من حالة هو يطفي. نخليه في الدقيقتين، نرجع نشغله مرة ثانية، همنا نخليه إلى أن هو يطفي وبس. وبين ما تستوي الدولمة، هذا موقع شركة الحافظ اللي دزولي جدر التمن هذا من باناسونيك، عندهم توصيل كل أنحاء العراق مجانا والدفع أثناء الاستلام. نرجع للوصفة مالتنا. بعد ما طفى عندي ثاني مرة الجدر، راح أجيب السماق وأصبه فوق جدر الدولمة، أخليه يوصل إلى مستوى السلق. ترى عادي يعني إذا ما كفى عندكم المي جيبوا مي من الحنفية، خلوه بالجدر، شغلوا الجدر وغطوا الغطاء. راح نذوقها ونشيك الملح مالتها. تحتاج شوية ملح. نشيل المصفي، نخلي ربع طن ملح، نغطيها، نسد القبض ونخليها إلى أن الجدر هو يطفي من حاله. طبعا نقدر نخليه هسه على هالحرارة هاي وورم، يبقى عندنا 5 ساعات حار الأكل. 5 ساعات. نشيل الجدر الجوا، نجيب الصينية الأثرية نخليه فوقاها وأوب نقلبها بسم الله، ندق عليها دقة دقتين ونشيل الجدر. أو يبوه الضربة كيش ريحة بخار، فشي رهيب. ركز لي اللي على بالجدر أو في الصينية، اللي يفتهم يلزم الجدر وما عليه بالباقي. هسه نقعد ناكل من جوعكم، بما انه انتوا هسه صايمين واذا اصورها قبل ما اصوم. توب. السؤال الاول يقول شاهين ما عدا سماق شلون؟ عادي ليمون دزي يشتغل 100%. ما عندكم ليمون دزي شويه عصير ليمون هم يشتغل. اوكي. السؤال الثاني، شاهين احنا مرق بيها لحم، ما نحب اللحم، فيجيتيريان ما ادري شنو. اللحم عادي ينشال، اكو ناس يخلون مكانها حمص، اكو ناس يخلون مكانها باقلة، اي بروتين كله يشتغل عادي. السؤال الثالث واللي هو الاهم، ايش قد مي نخلي بهذا الجدر الكهربائي اللي ورايا؟ تخلون الدومة تصفوها، تخلون مي اخر ساف مال الدومة جواته. اوكي، هذا اخر ساف، هاي الدوماياية، هذا اخر ساف هنا، المي تخلوه الى مستوى هاي. اوكي، تطلع عندكم دوماياية تخبط باشونها ضايبة. والسؤال الرابع، طبعا هذا الجدر اللي ورايا ما تمن مو مالتهم فاعتقد باناسونيك راح يسوي لي مشكلة، بس صراحة يشتغل بالدومة شغل رهيب، يلجعها لجعة توب، ها يطبخها طبخة توب، ونقدر نخليه بيها 5 ساعات حارة. عندنا خطار عزيمة ما ادري شنو، 5 ساعات تبقى الدومة بيه حارة. اخر سؤال، ايش قد لحم ايش قد تمن؟ اني بالنسبة الي اخلي اللحم مقتمن، كيفكم تريدون اقل تريدون اكثر هاي عادي مو مشكله بكيفكم. شكرا باناسونيك وشكرا شركه الحافظ على هذا الجدر بالدومه طلعت الدومه بيه رهيبه. راح احطكم مواقع التواصل الاجتماعي مع شركه الحافظ تقدرون تسوون اوردر، والموقع مالتهم هم موجود جوا الديسكربشن مال الفيديو. رمضانكم مبارك والله يتقبل صومكم في امان الله.
دومه بالايد. ناكل لي بصلايه.